أوريت زفطرت معراف 46 إسرائيل دما مس كلو زلو نقله نابئر شبع مس بصحي أبقون أملاخ أبقو يسحاق مسوات حرور سوء أملاخ دمان إسرائيل برائي ليتي يعقوب إلو تزاربو نسو خاء النيخو بله أنا أملاخ أبو خائي أبقو عبي هزبيخ قبركا إيمو ناب قبص مراد أي تفرح أنا مساخا ناب قبص خوردي برقص دما أنا خدي بكاي يوسف كا إيدو أبلعل عين تخاخن برئيو دما بله يعقوب دما كابئر شبع تنسئه دك إسرائيل كا نبؤم يعقوبن هساناتو من أنستو من أبتي خمس ألو إلو فرعون سددلو سرقلاتات أديبو يعقوبن كل زرء دما مسؤو مالو من أب مدري خناعان زتري وغنزبو من وسيدوم ناب قبصي مزو ندقون دقون نوالدون أوالد دقون نخلو زرء دما مسؤو ناب قبصي أمزه اتوم ناب قبصي زعاتو دق إسرائيل يعقوبن دقون سموم ازيو بخري يعقوب روبيل دق روبيل دما هينوكن فالون هسرونن كارمين دق سمعون كا يموئيلن يامينن أوهادن ياكينن صحارن شاول ودتا خنعاناويتن دق ليوي خا قرشونن كاحاتن مرارين دق يهودا دما عيرن أونانن شيلان فارسن زيراحن عيرن أونانن جنا أمدرخن آن موتو دق فارس دما حيترونن حامولن يوم دق إساكور كا تولاعن فاوهن يوبن شمرونن دق زابلون دما سريدن إلونن ياح إلن زياتهم يعقوب أبادان أرام زولدت اللو دق اليايوم دينا دما قوالو أوداتون أوالدون كلهم سلستن نفسي دق إغاد صيفيونن حاجين شونين إتبونن إرين أرودين أرئيلين دق أسير كا يومنان يوشوان يوشوين بريعان سراح حبتومن دق بريعا كا حبرن مالكيلن زياتهم دق زيلبا اتالابان نقالوا ليا زهابا يوم ازوم 16 نفسي نياقوب ولدتلو دق راحيل سبيتي يعقوب دما يوسفن بنيامن نيوسف كا أب حجر قبصي تولدلو السنات قوال بوتيفيرا كاهن أونز ولدتلو مناسين إفريمن يوم دق بنيام دما بيلاعن بيكرن أشبيلن جيران نعمانن إحين روشن مبئمن حبئمن أردن زياتهم نياقوب التولدلو دق راحيل كلهم 14 نفس يوم دق إدان دما حشم دق نفتاليم كا يحز إلن قونين يترن شيليمن زياتهم دق بيلها تالابان راحيل قالو زحابا يوم زياتهم كلهم 7 نفسين يعقوب ولدتلو اتهم يعقوب ناب قبصي زعاتو نفسات كاب حقوق زوطو بجكا أنست دق يعقوب كلهم 66 نفسي نبرو أب قبصي تولدلو دق يوسف كا كلت نفسي نبرو ناب قبصي زعاتو كلهم نفسات بيت يعقوب 7 نبرو نسو قدميو ناب غوشين مئنتي خمرح دما نيهودا قدميو ناب يوسف سددو ناب مدر غوشين كا أتو يوسف دما سرقلاو أصعينو نبؤو إسرائيل كركب ناب غوشين ديبه مسترأيو خا أب كسادو وديقو أب كسادو نويح جزي بخي إسرائيل دمان يوسف جنا بهيوت كمزلخا قصكا خبر إخو حجس اموت بلو يوسف كا نحواتون نبيت أبؤون بلو نفرقون ديبخ نقروئي أب مدري خنعان زنبرو أحواتين بيت أبوين ناباي ملسيهم ألو زوم سبات زياتهم سب ماليهم مو قواسوت أباقيعهم من أحاؤمن كل زلوهم دما أمسيهم ألو
ክኸውን ድማ እዩ ፈርዖን ፀዊዑ ተግባርኩም እንታይ እዩ ምስ ዝብለኩም ጓሳ ዘበለ ንግብፃውያን ጽዩፍ እዩ እሞ ኣብ ምድሪ ጎሼን ምእንቲ ክትቅመጡስ ገላውኻ ንሕናን ኣቦታትናን ድማ ካብ ንእስነትና ክሳዕ ሕጂ ሰብማል ኢና በሉ